زوينين. ربي شنو كديري؟ هذه اول بلاصة كنمشي لها ما كاينش فيها الطاكسي. خذ شي costume ديالك من هالوين. تابعوا معنا هذا الفيديو هذا اللي خرجنا نشوفوا الجوطيه ديال الميريكان، اللي هي المحلات اللي فيهم استعمال ثاني. ما تنساوش بانكم تشوفوا الجزء الثاني من الفيديو. شني قالتو؟ دابا حنا غادي نمشيو، غادي تساليني، ديما كتسالينا في ال supermarché. انا عزيزه ليا supermarché في ماركن، حيت بزاف ديال اسيا، مكسيك، كلهم. وهي تقول لي راه عندنا واحد البلاصة بحال الجوطيه، ماشي الجوطيه ديالهم يعني. سميتو يعني المستعمل، second hand. اها، انا نقول لك سميتو. سميتو؟ Goodwill. Goodwill. يلا نمشي. يلا نمشيو نشوفو Goodwill. وصلنا Goodwill. حبي، دابا فاش كنوقفوا حدا الطوموبيله هادي، حيدي، شوف كيجينا بحال مرسيدس. دابا واش حنا في المغرب ولا فين؟ بحال طنجة. مرحبا بكم في share taxi في طنجة، تاكسي كبار. كيبان بحال ديك التاكسيات القدام ديال المغرب. نمشيو Goodwill في الطاكسي ديال المغربية فيها بلاك امريكانيه. يلا، علاش بغيت دابا هادي second hand، هذا second hand market، يعني الاستعمال الثاني. جوطي هي. بغيتي شي كسوة؟ اوه، ماشي مشكل، شي حاجة اخر. حبي، شوف الزواج. لوخ من شي سروال. كاين السراول. إين اللوان حبي؟ انت غير نعطيهم غير مثال دابا، غير مثال. ولكن هذه وكيلة تور، شوف تورو 20، هذه 30 وهذا 30. فهمت، دابا هذا 100 درهم. 100 درهم رينو. زين. مزيان. slip جاكيطة ديال كونغرس. حبي، بغيتي تمشي لكونغرس؟ شحال واحد جاكيطة؟ هي فيها 130 درهم. 13 دولار. فيها صديف. اللي يدير شي خدمة في زنقة، شوف 70 درهم. شوفوا طويل بزاف، طويل طويل، wow. كاين الماعن. كلشي في امريكان كبير بزاف. شوف هذه piggy bank. شنو هذه؟ ندير الفلوس داخل او واحد شوية كاين شي حاجة هنايا، او هبط وارجع كل الفلوس او شري شي حاجة زوينة. في المغرب هم عنده واحد بلدي، عندنا شي piggy banks بلدين في المغرب. فاش كيعمر بالفلوس كنديروا له؟ صافي غير. عرض وصافي. هنا كاينين اللعاب، هادو اللعاب ياك حب؟ آه. قولي لي اللعبة اللي كانت عزيزه عليك فاش كنتي صغيرة نلعبوها انا وياك. واخا خبي، يلا شوف، كاين كنت انا صغيرة انا لعبت بزاف ديال Monopoly، عرفتيها؟ ها شوف Monopoly. عرفت. بحال، ولكن دابا ما عرفتش الا انا عزيزه ليك بزاف، هيك بحال capitalism. لا، هذه فيها الفلوس، فيها كاينه شي لعبه واحدة اخرى. تشتري شي حاجة وكل، كاين شي حاجة اخرى. شوف Monopoly ديال junior، ديال الدراري صغار، ولكن كاين بزاف ديال الحاجة هنايا، كاين puzzles، وكاين غادي نلعبوا شي بازل هوبي. يلا نلعبوا باز حبي. شوفوا، انا لقيت شي road trip bingo، احنا غادي نسافروا شوية، هذه فيها بزاف ديال الحوايج غادي نشوفوا غاز، بلاصة ديال الغاز، العود، الطوباس، الموتور، الدرعه، لا شي حاجة بحال خصك هكا. تجيب خمسة هكا. خصنا تجيب خمسة نيشان like عموديا ولا افقيا، وكيكونوا جوج. اللول هما عنده شي prize. اللي جمع الخمسة الاولى هو اللي كيربح. دابا كيكونوا جوج. لا. اللي شتي في الطريق وانت مسافر كترشمو. واخا. كدوز عليه بالصفر. يلا هو. هذه هي الحاجة الرخيصة اللي داتني ليها تيريزا هي اليوم. دخلنا انا وياها لهذا زعما second hand. شوي. اللي كاين الحوايج المستعملين وشرينا. شرينا شي حاجة باش ندير في road trip ديالنا. باش نسافروا، كاينه واحد اللعبة سميتها بينغو. اه، bingo، road trip bingo. وخسرنا 1 دولار، wow. بلاصة. رخيص. شي بعض المرات كنمشيو كان اي حاجة تقديتي خصك تخلص عليها 7.75% ديال ال tax، حيت فين ما مشيتي في كاليفورنيا. كاين اختلاف في ال tax. State tax. State tax. البلاصة اللي حنا فيها خصها 7.75% ديال اللي شريتي، شحال ما شريتي 7.75% كتخلصها بوحدها هذيك ديال les taxes. ولكن هنايا في Goodwill هيت second hand ما كاينش tax، state tax. اللي طاحت علينا غير بالدولار، داك جوج اللعبات هي ما فيهاش les taxes حيت ماشي جديده، حيت second hand يعني استعمال ثاني. شكرا استاذ.